السلام عليكم، شو رايكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. صلوا على الحبيب عليه خير الصلاة والسلام. جبت لكم اليوم بسبوسة. لاحظت باللي في قناتي مانيش دايرة كاع بسبوسة، بورتون ديما نديرها في داري. أيا حبيت نشارككم الوصفة اللي معتمدتها. بكري كنا نستعملوا فيها بزاف البيض، وصح كانت تجي هايلة، بصح دركا مع البيض راه زايد ويغلى، كل خطرة نقصوا الكمية تاع البيض اللي نستعملوها. راح نبداو الوصفه. بسم الله. انا هنايا درت 2 كيسان تاع 250 ملل تاع سكر، وراح نزيد عليهم 4 كيسان تاع الماء. اذا كنتو نتوما حابين الشربات نتاعكم تكون ثقيله، ديروا غير 2 كيسان تاع السكر مع 3 كيسان تاع ماء، واذا كنتو حابينها تكون شويه خفيفه كيما اللي راح نديرها انا اليوم، ديروا 4 كيسان تاع ماء. حطيت لها طرونش تاع قارص، نحرك مليح السكر باش يذوب ما كريستاليزاليش كي من بعد نديرو في البسبوسه، ما تقعد تطول ما يصرى لها والو. نحركو شويه ونحطو فوق النار. كي نشوفو غلا كيما انا هنا او بدا يغلي، بصح كي بدا يدير لي الفقاعات هذو الكبار نخليه يغلي 10 دقائق، ومن بعد ما تفوت 10 دقائق نطفي عليه نخليه يبرد، ونروح نوجد البسبوسه تاعي. نشعل الفرن تاعي على 180 درجه، ومن بعد نجيب 2 حبات بيض اللي يكونوا في درجه حراره الغرفه، نكسرهم هنايا، ومن بعد راح نزيد لهم قرصه تاع ملح، وراح ندير كاس غير ربع تاع السكر. تحبوا ديروا كاس سكر اذا كنتوا تحبوا الحلاوه. انا على بالي راح نشربها بالشربات من بعد وراح تجيني حلوه، دونك درت غير كاس غير ربع. نجي لهنا نخلط مليح البيض نتاعي حتى يذوب لي تقريبا هذاك السكر. من بعد نجي نزيد ندير هنا الحليب، نحب نديره هنايا باش يعاون في ذوبان السكر. نزيد نخلط مليح، ودرت كاس تاع حليب، ومن بعد راح نضيف لها الزيت. زيد درت كاس غير ربع تاع الزيت. ندخلو مليح بالتدريج كيما نقولوا المسكوته ولا البسبوسه. لازم تخلطوا مليح السوائل تاعنا يكونوا متمازجين باش ما يفسدوا لكمش وما يخش الزيت منهم. جبت انا 2 حبات تاع تشينا، سكرفشتهم مليح وعصرت حبه تاع تشينا وزدت العصير تاعها هنايا. انا اليوم اخترت النكهه بعصير تاع التشينا ولا والتشينا ولا زز تاع تشينا. تقدروا ديروا ليمون، تقدروا ديروا لافاني. من بعد هنايا جبت السميد هذا اللي رقيق ورايح للمتوسط. ندير انا وريت لكم كيفاش جاي، نديرو هنايا بالتدريج، ما نديروش ضربه واحده. ندير الكاس الاول وندير معاه باكي تاع خميره الحلوى، نحرك مليح الخليط نتاعي، ومن بعد نزيد نكمل الكاس نتاعي. هنا كي ديروها ما ديروش ضربه واحده بس، بس تخدعكم. من بعد هنا جبت لها 4 مغارف تاع نواة كوكو. اذا ما تحبوش نواة كوكو عوضوها بالفارينه. درت هنا نص كاس تاع سميد، وراح نخليها ترتاح 5 دقائق. بعد مرور 5 دقائق نرجع ليها ونشوف لا تكستور تاعي. اذا تحصلت على واحده تكون خفيفه بزاف نكمل نص الكاس اللي قاعد، ما ندير 2 كيسان. انا هنا تحصلت عليها خفيفه زدت لها نص الكاس اللي قاعد. اذا تحصلتوا عليها هي مليحه ما تزيدوش النص الكاس، نخلوها ترتاح باش نعرفوا لا تكستور اذا كانت مناسبه او لا. احنا الخليط ولا مناسب. ومن بعد جبت هنا بلاطو درت له الزيت ودرت له السميد من تحت، وراح ندير له هذيك العجينه. انا مش حبيتها تكون طالعه بزاف، درتها هنا في مول 30 على 25. اذا كنتوا حابينها تكون طالعه ديروها في 20 على 20. طيبتها على 180 درجه، طيبتها من تحت مليح ومن بعد حمرتها من الفوق وهي سخونه. خرجتها ودرت لها الشربات اللي كنا درناها من قبيل وخليناها تبرد. ديروا بشويه وشوفوها كي تشرب لكم الشربات. انا ياك نديرها ونشوف باللي الشربات ما عادش تشربها نحبس. كيما هنا قعد لي حوالي كاس من الشربات اللي درتها، ما درتهاش كامل. وانتوما والنوعيه تاع السميد اللي استعملتوها قادره تشرب لكم الكميه كامل. انا هنا اليوم ما شربتليش كميه كامل. نخليها ترتاح ومن بعد راح نزيد لها لا كونفيتور. المعجون اللي درته من الفوق درت معجون تاع البرتقال اختياري. انا نحب ندير المعجون من الفوق سواء تاع البرتقال ولا تاع البرقوق ثاني يجي مليح. انا هنايا كي عدت دايرتها بذوق البرتقال درت لها معجون تاع البرتقال ورشيتها بنواة كوكو، ومن بعد درت لها شويه تاع كاوكاو اللي كنت قليته ورحيته. وهذه هي النتيجه تاعي النهائيه. انا خليتها تشربت مليح مليح حوالي 3 ساعات، يعني كنت خلوها تبرد تكون احسن. قطعتها وتهزوها فاسيلمون ما تتفتتش معاكم، واللي تخاف تتفتت معها تزيد لها 3 مغارف تاع فرينه.
كيما شفتوا بزوج حبات بيض تقطع لنا كميه كبيره، تقدروا تعتمدوها كمشروع وديروها لوليداتكم ياكلوا وتوكلوا الجيران. وهذه هي. اذا عجبتكم الفيديو ما تنسوناش باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.